السلام عليكم. اليوم جبت لكم هذا سنيك ولا كاطو ولا ما على باليش بارد بحبه banane، هذه اللي راهي في فريشيدار ما تسحقوهاش. انا كحلت لي كامل شوية noix de coco وشوية كاكاو، وتسحقوا la fourchette فرشيطه باش تعبزوا الحالة. شوفوا هو يعني من برا كحل parce que حطيته في ال frigidaire. Il faut pas نحطو في ال frigidaire parce que يكحل، mais من داخل شوفوا مازالها جديدة. Bon، عبزي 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 سيداتي مليح تحصلي على هذا القوام. تدي لها زوج مغارف كاكاو بني ماشي noir باش يعطي goût مليح، وكملي تخلطي في المكونات. من بعد ما تخلط تولي كيما هكذا، زيدي لها زوج مغارف noix de coco، زيدوا لها زوج مغارف تاع سكر glacé. انا نسيت سكر glacé alors ما جاتنيش حلوة. ديروا سكر glacé، ما تنساوش سكر glacé parce que هو اللي راح يمد لكم الحلاوة. ما تقولوش ال banane حلو parce que ما جاتنيش حلوة كامل. Après تطم لكم كيما راكم تشوفوا هكذا une pâte عجينه باش تقدروا تكوروها. وانا كورت الاولى ودرتها في noix de coco، مرغتها في noix de coco، et la deuxième كنت كورتها ومرغتها في الكاكاو. شوفوا كيفاش نتوما تحبوا noix de coco برك ديروا كيما حبيتوا. Et voilà، باردة مليحة وبنينه، جربوها ورجعوا لي الخبر. سلام.